اليوم جيتك بحل الالعاب كلها وطريقه حلوة، وما بدك تنزل العاب وما في داعي تتعذب ولا تاكل وقت ولا ياخذ معك وقت ابدا. طريقه سهلة جدا. هاي عندك اربع العاب قدامك، هات boot جديد. مجرد انك تضغط على اي لعبه، مثلا انا مثلا بدي كواد للدراجه، بدي اخذ اربع كواد للدراجه، للعبة الدراجة او للعبة هي مثلا، راح نقول ضغطنا عليها، تمام، اعطيه okay، راح يبدا يبحث عن اربع كواد للعبة. مجرد انه اخذت الكواد نسختهم هونيك راح يكون امورك كلها تمام. الطريقة سهلة وبسيطة جدا، والكواد فعالة شغالة. انا يعني دخلت واخذتها واشتغلت عليها، يعني بتريح براسك، ما في داعي تنزل اربع العاب ولا في داعي تتعذب. بس لا تنسوا الصلاة على النبي ومتابعة الصفحة والتعليق والاشتراك بالقناة. دمتم في امان الله. وهلا رح استنى لحتى تشوفوا كيف رح يفتح الاربع كواد، كيف رح يطلع لي اربع كواد. بس رح ياكل شوية وقت، بلش يعد. هلا رح مجرد ثواني رح يكون خالص مشان الاربع كواد مباشرة. حتى هدول الاربع كواد انا ما رح انزلهم، في اللي اول واحد رح يشوفهم رح ينزل الاربع كواد وياخذهم يستفيد منهم. يعني البرنامج ال boot كتير ممتاز وراح يريح كتير ناس، لان في كتير ناس ما خرجت تنزل العاب عندها على الجهاز وما راح تحسن تضيع وقت كتير بالالعاب وهي بتلعب لتجيب الالغاز. يعني هون شغلتك دقيقتين ثلاثة بتنحل، بتاخذ اكوادك وبتم منزلهم وبتكون كملت في اللعبة مثل ما لازم وما تعذبت. هلا مجرد يوصل لل50 رح يعطيني الاكواد. هي الاكواد مثل ما شايفين بتعطيهم نسخ، رح تنسخهم انت طريقة طبعا بطريقتك. انا نسخ، راح اطلع، راح فرجيكم اذا انا عندي الاكواد لسه ما هي شغالة ماني مفعلة، راح انزلكم قدامكم كود تكونوا على اطلاع كيفية العمل عليه. لاني انا استخدمت اكواد امبارح. تمام، نروح على المفاتيح. تمام شباب، انا عندي الاكواد ما هي شغالة، راح افرجيكم طريقة تنزيل اكواد. تمام، يعني عندي مجال، بعتذر على اطالة الفيديو بس هذا الوضع الحالي. راح اعتبر انه هون راح نزل الاكواد، الصقهم هون لصق. تمام، بعدها راح اخذ الكواد لهون، احطه لصق، امسح اول كود وامسح هذا الكود اللي صار فيه كلمة زيادة. راح امسح هذا الكود، راح اخذ مثلا هذا الكود، اختيار الكل، sorry، راح اخذ هذا الكود، اختيار نسخ، لا، اخذ هذا الكود، اعطيني اختيار نسخ. حروح على اللعبة، راح اروح على هامستر كياني، راح افتحها، راح اجي على الكواد، راح اروح على مفتاح الدراجة، هذا المفتاح بدي انا اعمل هيك واعطيه لصق، اقول له okay. مثل ما شايفين الكود اشتغل. بعتذر على طول الفيديو بس صارت شوية مشاكل. لا تنسوا متابعة الصفحة والاشتراك في القناة. دمتم في امان الله.